في كل جيل بيطلع صيادين يحاربوا الشياطين، لكن مفيش حد سأل سؤال بسيط: مين بيختار الصيادين؟ الجواب دايماً كان سيلين، القائدة، المعلمة، والمرأة اللي بتقف دايماً في الظل وراه كل نصر. بس الحقيقة سيلين مش مجرد معلمة، هي لغز مليان ذنوب وذكريات مدفونة وحرب داخلية عمرها ما خلصت. كل الناس بتشوفها وهي قوية، بس محدش يعرف إن تحت الهدوء ده في روح مكسورة، روح كانت في يوم من الأيام واحدة من أخطر الصيادين اللي العالم عرفهم، قبل ما تعمل الغلطة اللي غيرت مصير البشرية كلها. النهاردة هنغوص في الماضي اللي محدش في كي بوب ديمون هانترز جرأ يتكلم عنه، ماضي سيلين، السيدة اللي كل خطوة في حياتها كانت بين النور والظلام. قبل ما نبدأ في الفيديو دوس لايك واشترك في القناة علشان يوصلك كل جديد عن كي بوب ديمون هانترز. لو بتحب رومي حط قلب بنفسجي، لو بتشوف ميرا الأقوى حط قلب أحمر، لو قلبك مع زوي حط قلب أصفر. الفيلم حبة 3 إشارات ضخمة محدش ربطهم ببعض، رغم إنهم بيحكوا القصة كلها. رومي أبوها شيطان، بس محدش عارف هو مين، راح فين، ولا إذا كان لسه بيتنفس ولا لأ. أمها ماتت بعد الولادة مباشرة، وسيلين هي اللي ربتها كأنها بنتها. وفي كليب جولدن رومي بتغني عن الملوك والعروش وهي واقفة جنب شجرة غريبة، شجرة نورها مش طبيعي، وسيلين وراها ماسكة سكينة طقوس وإيديها بترتعش. ملكية، دم شيطاني، شجرة مقدسة. لما تحط ال3 كلمات دول جنب بعض القصة كلها بتتغير. من 25 سنة الدنيا كانت على حافة حرب، جويما وقتها كان بيموت ببطء جوه عالم الظلام، ومفيش طريقة يرجع بيها غير إنه يلاقي نقطة ضعف في السور البشري. فقرر يلعب لعبة خبيثة، يبعت جاسوس، بس مش أي جاسوس، ابنه هو أمير شيطاني مولود في النار، اتربى على الكره واتبعت للبشر علشان يخدعهم باسم النور. الخطة كانت بسيطة، أو كده افتكر هو، يدخل عالمهم، يتقرب من الأخوات، يعرف سر القوة اللي في أصواتهم، وبعدين يدمرهم من جوه بهدوء ومن غير ما يحسوا. لكن الخطة كلها وقعت أول ما شافها ميانج، أم رومي، الإنسان اللي صوته سكت قدامها لأول مرة، والظلام جواه اتراجع كأنه خاف منها. كانت النور اللي معرفش يفسره، والراحة اللي شيطان زيه ما يستحقهاش. وقع في حبها، مش حب مزيف، لا، حب حقيقي طاهر، حب خلاه يشك في كل حاجة، في أبوه، في الحرب، وفي نفسه. اختارها هي بدل العرش، اختار يعيش إنسان حتى لو ده معناه يخون عالمه. بس اللي ما كانش يعرفه إن في عين كانت بتراقبه طول الوقت، عين قريبة جدا، سيلين. في ليلة هادية القمر كان مائل للأحمر كأنه بينزف، والهواء كله ساكت. سيلين كانت في غابة هانون، المكان اللي بيقولوا عليه الحد الفاصل بين عالم البشر وعالم الشياطين. كانت متتبعة أثر غريب، طاقة شيطانية هادية بس وراها قوة مرعبة، خارجة من معبد قديم نسيه الزمن. ولما وصلت شافت المشهد اللي ما كانتش مستعدة ليه. ميانج صديقتها، أختها في السلاح، واقفة وسط الشجرة المقدسة، وفي حضنها راجل غريب. مش غريب في الحقيقة، لأن سيلين حست بيه، دمه كان بيصرخ في الهوا، دم شيطاني. وفي اللحظة دي سيلين حست إن العالم كله بيتهد تحت رجليها، كل حاجة كانت مؤمنة بيها راحت، أقرب واحدة ليا خانت البشرية. الكلمات دي كانت بتدور في دماغها وهي ماسكة خنجر الطقوس بإيدها. هي ما كانتش ناوية تقتل، كانت ناوية تنقذ. كانت فاكرة إنها لو قتلت الشيطان اللعنة هتنتهي، لكن في ثانية واحدة صرخة، نور، دم، والخنجر اخترق القلب الغلط. ميانج وقعت وسيلين واقفة مصدومة، صوتها مش طالع. الأمير اختفى كأنه اتبخر في الهوا، وسيلين فضلت ساجدة جنب الجثة، والدموع بتنزل على الأرض اللي اتلطخت بالذنب اللي عمره ما هيتغسل. من بعدها سيلين حملت وعد إنها هتربي بنت صديقتها وتحميها من نفس المصير. لكن اللي ما كانتش تعرفه إن الدم اللي حاولت تمسحه من على إيديها كان هو نفسه اللي بيجري في عروق رومي. من اللحظة دي سيلين ما بقتش نفس الإنسانة. كانت بتنام كل يوم وهي سامعة صوت ميانج في حلمها بيقول لها احمي بنتي مهما حصل، والوعد ده بقى لعنة. رومي كبرت وهي شايفة سيلين كأنها أم بديلة، بس اللي محدش يعرفه إن سيلين كانت بتخاف منها، مش خوف من رومي نفسها، لكن خوف من الدم اللي جواها. كل مرة كانت رومي تفتح صوتها وتغني، سيلين كانت بتحس بنفس الهالة اللي كانت بتحيط بالأمير الشيطاني زمان، نفس القوة، نفس الركضة،
نفس الظلام اللي في الحروف، وكان قلبها يتقفل. اللي المفروض تحبه كانت بتبعد عنه، كانت بتحاول تحميها، لكن من كتر خوفها خلتها تعيش دايماً تحت الضغط، كأنها بتعاقبها على ذنب هي ما ارتكبتوش. كل مرة كانت رومي تسألها عن أبوها، سيلين كانت ترد الجملة واحدة بس: في حاجات يا رومي الأحسن تفضل مدفونة. بس اللي سيلين ما فهمتوش إن الدفن عمره ما بيخلي الوجع يختفي، هو بس بيخليه يكبر في الظلام. وفي كل مشهد في الفيلم لما بنشوف سيلين بتبص على رومي من بعيد، ده مش حزن عادي، ده نظرة شايفة بنت صديقتها اللي ماتت بإيديها، شايفة الماضي بيرجع قدامها في كل مرة بتغني فيها. الفيلم بينتهي بشجرة جديدة وبهنمون جديد، بس المرة دي مش ذهبي زي ما كنا متعودين، لأ، قوس قزح. الكل كان بيفتكر إن ده رمز للأمل، بس النص في الفيلم واضح، الحاجز لسه مش مستقر، وده معناه إن الختم بيتكسر، وجوه الشجرة في حد لسه بيتنفس، أبو رومي محتجز هناك من 20 سنة، وصوته لسه بينادي عليها كل ليلة وهي نايمة، وصوت النداء بيزيد. تخيل الجزء التاني، رومي تبدأ تسمع في أحلامها لحن غريب، أغنية نوم من راجل عمرها ما شافته، بس قلبها بيحس إنه يعرفها من زمان. الصوت بيناديها بلطف كأنه بيقول ارجعي، لحد ما في يوم تمشي ورا الحلم، ترجع جزيرة جيجو، المكان اللي بدأت منه اللعنة، تقف قدام الشجرة، تمد إيدها، وبمجرد ما تلمسها الختم بيتكسر، النور بيتحول لهواء أسود، وشكل بيظهر من جوه، الأمير الشيطاني نفسه، وشه مليان تعب بس عينيه كلها حب، يبصلها ويقول أول جملة بعد 20 سنة: رومي انتي شبه أمك بالظبط. وده مش مجرد نظرية، ده مأساة ب3 قلوب مكسورة. من ناحية سيلين، قتلت أعز صديقة ليها بالغلط، حبست راجل فعلا كان بيحبها، وربت بنتهم وهي غرقانة في الذنب. كل مرة تبص لرومي بتشوف الجريمة اللي دمرت حياتها. خلي بالك من لحظة مهمة جدا، لما رومي اختفت فجأة وانتقلت بعيد، سيلين خدت نفس عميق كأنها ارتاحت. بس ارتاحت ليه؟ مش عشان بنتها بأمان، لكن عشان رومي مشيت قبل ما تلمس الشجرة. وهنا تبدأ نظرية شجرة السجن. سيلين ما كانتش مستنية رومي، كانت بتحرس السجن اللي حدثت فيه راجل من 20 سنة، أبو رومي، اللي كل العالم فاكراه شرير، لكن الحقيقة إنه أمير شيطاني اختار الحب بدل القوة. سيلين صدقت إنها بتحمي العالم لما ختمته في الشجرة، بس في الحقيقة كانت بتعاقب راجل قرر يكون إنسان. من وقتها هو هناك، وعيه لسه حي، بيحس وبيسمع صرخات بنته كل ليلة وهي بتكره نفسها على دمها الشيطاني، في حين إنه هو اللي اتعذب عشان الدم ده بالذات. في الجزء الجاي هو هيخرج، السؤال هو: هل هيخرج ينتقم من سيلين، ولا هيحاول ياخد رومي معاه، ولا الأسوأ هل غويمة نفسه هيستخدمه كسلاح ضد العالم البشري؟ وفي النهاية رومي هتضطر تختار، المرأة اللي ربتها بالذنب ولا الأب اللي بينادي عليها من قلب الجحيم. دلوقتي بعد ما عرفنا كل ده، مشهد الشجرة عمره ما هيفضل زي الأول. كل مرة هتشوف فيها سيلين هتسأل نفسك: هي فعلا كانت بطلة ولا كانت سجانة؟ يمكن كلهم ضحايا الحب ممنوع، لأسرار اتدفنت وذنب عمره ما اختفى. لكن السؤال الحقيقي هو لما الشجرة تتكسر ورومي تسمع صوت أبوها بيناديها، هتختاره ولا هتختار العالم اللي رباها على كره نفسها؟ ده مجرد نظريات مبنية على اللي شفناه في الفيلم، ممكن تكون صح وممكن تكون غلط، بس دايماً التخمين هو الجزء الممتع. قولولي في الكومنتات، انتوا مع مين؟ هل سيلين كانت بطلة ولا السبب في كل المأساة؟